Maman, c'est quoi ce truc? Ah bah je sais pas. Maman, je voulais plus prendre un donut. Regarde ce qu'ils ont. Tacos fromage et tout. Maman, au pire, je prends. Ça. Regardez le fromage comme il est foutu. Ouais. Laissez, regardez comme ça. Bon, je vais commencer par ça. صحتك. Merci. Coucou, hi هلا، وانا رحنا وجينا. انا عيانه شوية اليوم، le premier jour نتاع bien sûr les soldes. رحت لكوارتز ياكل عيا مسكين، درت له شوية shopping، شريت له وعنده حوايج. و وليدي اللي عنده 14 ans bien sûr يلبس غير تاع sport ويلبس غير l'original ولا marque، هذاك خلينا منه. وقفنا له شوية صوالح، من بعد يخير من ال site يجي حاجة moins chère، و peut-être on va voir, on va regarder كش ما نخطفوا له صوالح هكا الا لقينا. والطفله كيف كيف تحب دير le shopping وحدها، تحب ال shopping تحب دير وحدها. انا قلشت العمر، قلشت العمر يا البنات، قلشت عمري، لبست غير شريت واش كان في قلبي، ومازال لي ساخفه على الحوايج. وانا نحب الكسوة ونحب الحوايج ونحب نموت على اللبسه والحوايج، c'est ma vie. J'aime shopping، ما حتى السيدة ما تحبش ال shopping، كامل نحبوا ال shopping. Donc البنات انا دوكا كي ندخل للدار نتقاسم معكم مشترياتي تاع Kiabi. وثان رحت ثان وين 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 on est parti, on a fait quoi? Kiabi et quoi? Et Primark, voilà. Primark البنات ما نحكي لكمش وما نعاود لكمش. Primark الغاشي لهنا وال bébé les bébés يبكوا والسخانه السخانه et tout. La queue ça prend واحد 20 minutes، 20 minutes هكذا، 25 minutes، 30 minutes بلا ما تحسي. وثان واسمو هذاك Kiabi، Kiabi غير روحو فيه ال solde، راهم دايرين moins 70%، moins 50%، moins 30%، moins 20%. روحو كاين صوالح شابين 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 شابين. كاين بزاف الناس اللي ما يروحوش خطره الاولى، نقول لكم باللي c'est faux. الا ما رحتوش خطره الاولى راهم يدو غير الحوايج الشابين وحوايج الهايلين راهم يدوهم، وتبقى يبقاو غير الشلالق، غير يبقى غير les miettes، غير الفتات. مالا هذيك العبسه تاع نروحو حنايا deuxième des marques، صح يزيدو يحطوا les prix بصح ما تلقاوش حاجة شابه. Faut soyez intelligent parce que vous vous croyez intelligent mais vous êtes moins intelligent que qui débarque de premier coup. Voilà. Donc انا واش نقول لكم، كامل الناس راه يدير shopping، surtout le jour، le premier jour تاع shopping راه بزاف متعوب متعوب متعوب. انا شوفوا راني نعرق، voilà راني نعرق ونعرق والسخانه. Donc انا وليدي شريت له باش ياكل، وجدت قلعه معايا البنات bien sûr، شريت له دونات، شريت له sandwich voilà، وما خصو والو، ما لاباس بهم وليدي. هذه شريتها 5 اورو البنات من Primark، هذه اللي راكم تشوفوا فيها 5 اورو. اذا عجبتكم روحوا ل Primark، كاين بزاف les choix، كاين 7، كاين ça dépend انتي والاختيار نتاعك. Y a plein d'âges. المهم انا دوكا نروحوا للدار ونوريكم المشتريات نتاعي. صوالح لقيتهم عجبوني. Bon vu que هذا شوفوا فيهم les dessins، حوايجهم شابين تاع فيهم les dessins animés، des dessins et tout. Minecraft هذا لوليدي يونس. هذا البنات لقيتو هذا il fait 9 اورو، بصح انا وليدي tellement عجبو، ماشي مصولدي بصح وليدي tellement عجبو با ما نقدرش ما نديهولوش. Voilà هذا il coûte 4 اورو 50، toujours les dessins. Voilà, toujours les dessins. Voilà, مع الصيف 50. عجبني انا اللي عجبني خيرته له، قال لي ماما الحاجة اللي تخيريها لي هذيك هي 4.50. Je trouve que voilà. وهذا هذا ب 2.80 اورو. 2,80 € شباب. نسيي نزرب لكم. هذا 2,80 €، 2,80 €. Voilà، هذا مليح للصيف شباب، surtout ال motif تاعو هبال، ال motif تاعو هبال هبال هبال. Voilà، وهذا 4,50 €. في les images كيما راكم تشوفوا، هذو اللي عجبوه. Voilà، و bien sûr les pantacourts، des shorts pantacourts 5,50 €. لقيتو هذا ب 5,50 €. Voilà، donc 5,50 €، je pense que c'est vraiment ça va. Voilà، هذا لقيتو شريتو للزوج، لقيتو ب 3 €، mais tissu تاعو شباب بالبزاف، tissu تاعو شباب. C'est un tricot de peau noir، surtout مع العرق. Moi je préfère، ننصحكم شرو les tricots de peau لرجالكم ولا ليكم bien sûr، يكونوا كحوله ولا sombre، يعني surtout مع السخانه على بالكم. هو لقيت له تاع les shorts كيما هاك، كي شفت باللي، شوفوا ال tissu تاعهم شحال شباب، مليح في برد الحال مع العشوه هكذا وباردين، ال tissu تاعهم بارد. هذا ثان يبدل ويبدل les couleurs bien sûr bien. هذا 9 € زوج، donc je pense 9 € زوج ça va. 2,80 € aussi. هذا وكان انا هذا اللي عجبتني بالبزاف، شريته له انا اللي خيرته له هذا 8 €، 8 €. Tissu تاعو شغل un jean، هو ماشي jean، faux jean. Voilà، mais شباب هادو هما. وهذه شريتها ليا البنات من Primark، عجبتني بالبزاف la sandale هذه. Ça m'a coûté que 12 €، عن بالي 8 €، 12 €. Voilà، شوفوا شحال شابه، انا عجبتني، حاجة خفيفة. هذا de chez Primark، de chez Primark. دوكا نروحو Gémo. Gémo شريت لوليدي مع السخانه bien sûr le petit، شريت له هاد bien sûr les chaussures ب scratch، حاجة خفيفة. شوفوا moins 50% كيما راكم تشوفوا. شوفوا moins 50%، حاجة شابه، on dirait شغل aspect نتاع journal noir et blanc on dirait، hein، c'est trop beau، c'est trop joli. On dirait de marqueur، c'est trop beau vraiment. وشريت له صنداله كيما une sandale، عجبوني بزاف ال motif هذا، عجبوني ما على باليش ما عجبوني. Voilà، ça m'a coûté، c'est moins 50% aussi je pense، ouais. وشريت لهم هذه العفسة شغل ما على باليش، هذه انا اللي عجبتني، un petit ballon، une pelote، 4 €، je sais pas علاه عجبتني انا. هذا شريتو لي الكبير، شريت له هذا ال survêtement هذه 14، ماشي مصولديه، ماشي مصولديه، mais bon هذه مصولديه moins 50%، moins 50%، en vrai 10 €، moins 50%. Voilà، دوكا نروحو نشوفو ابولا، دوكا نشوفو Kiabi. هذا شريتو للزوج pour le monsieur، tricot simple basique. شريت له ثان سروال jean moins 50% pour le monsieur، pour le monsieur. Voilà، هذه شريتها ليا genre robe، genre robe تلبس غوب مع ال baskets مع البرد الحال. Voilà، مفتوحة هنايا شغل جاية. décontractée، تتلبس مع une basket هكا في العشوه، هكا الواحد يكون خفيف يضرب الهواء. شريت un jean bien sûr، moins 50% aussi، clair، voilà. عجبني في ال motif هذا. J'ai acheté un autre jean، ماشي même style، voilà. Hop. وشريت كان un short ليا، شريت un short jean حوست عليه. شريت اوف عيت salopette bien sûr ليا، تشوفوا هنايا عريض من تحت، c'est pour femme، voilà c'est pour femme. Voilà donc moins 70% البنات، bleu ciel، عجبتني بالبزاف. Je me suis acheté ça aussi, moins 50%, pour se décontracter هكذا. Moins 50%، نقول لكم غير روحوا شروهم، يجيكم شابين تحت les jeans، راكم تشوفوا يجيكم شابين تحت les jeans البنات. شريت واحد كيما هاك، شريت زوج، واحد في هذه la couleur vert pistache وفي ال gris يجوا شابين ويديروا لك واحد la taille شابه. Voilà. وهذا شريتلو للزوج bien sûr pour ال mari. هذا شريتو ليا، c'est ال dernière واحد الحاجة، la dernière chose. انا عجبتني بزاف، m'a tuée هاد la blouse، la chemise هذه عجبتني بالبزاف، نخليها mois septembre bien sûr. هما الحوايج البنات، ان شاء الله تعجبكم المشتريات نتاعي، راني تقاسمتها اشتركتها معكم. و voilà bien sûr. وهذا الشابو شريتو من Primark، بشحال؟ 5 euros. Voilà. السخانه، il faut protéger justement، il faut boire de l'eau، il faut se protéger la tête. لازم تحميو راسكم، تشريو les chapeaux ولا les casquettes، ولا ما تخرجوش للشمس وتضربكم القوايل، على خاطرش الصهد والقايله تمرض، تاثر على صحة الانسان. وثان ديروا les lunettes de soleil، ديروا les lunettes de soleil باش تحميو عينيكم ثان. وثان شربوا الماء، شربوا الماء بزاف. وكي تعياو ريحوا، ما تلبسوش ال talons، ما تلبسوش les escarpins، ما تلبسوش des talons، portez pas des talons كي تمشيو بزاف bien sûr. وهذه هي، وهذا هو. وديروا الريحة وديروا ال parfum comme ça هكذا، الواحد كي يطلع في البيس ولا كش حاجة. Voilà هذه هي، واحد يدير parfum et tout. Donc هادو هما المشتريات نتاعي البنات. حنا دينا قرعه ما تاع 2 لتر، اقسم بالله انا وليدي خلاصت، بقات فيها غير هكا برك bien sûr. شربنا الماء، درت انا sac à dos bien sûr، وغسلت له طرافو، غسلت له وجهو، شرب الماء، غسلت له راسو bien sûr à chaque fois. Et c'est vraiment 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 important. Voilà دائما القرعة ما تمشي معاك. هذه هي وهذا هو. و télécharger وشارجوا التليفونات تاعكم ودوا الشارجورات معاكم، on sait jamais يعيطوا لكم ولا ما يلقاوكمش، ولا تكون حاجة urgent ولا on sait jamais. Donc ثان نصيحة، تليفون ثاني يكون كشارجوه ودوا معاكم ال chargeur، الا هكا حبستوا في كاش بلاصة تشارجوا التليفون تاعكم، الا en cas طحتوا en panne وديشارجيكم التليفون تشارجوه. Voilà هذا ما كانش تعجبكم المشتريات تاعي اللي راهم يديروا في les soldes. نقول لكم bon shopping bien sûr. وهذه هي. Donc c'est très bien، مليح واحد كيدير shopping، ça change un petit peu، on a vraiment tous besoin de faire un peu de shopping. Voilà donc هذه هي. انا فرحت عمارتي شوية، انا فرحت روحي، ça fait longtemps que ça fait شوية longtemps que نسيت روحي و je me suis délaissée، وقلت يلا خلينا من روحي. صح هذه خطره انا ça y est ما نسمحش في عمري، عمري عزيز عليا. Donc انا تاني نحب نلبس ونحب نعيش، donc voilà، كل واحد عمره عزيز عليه. كيما ما ننساش ولادي، ما ننساش عمري انا تان، bien sûr، bien évidemment. هذه هي، خليتكم في الامان وما تنسوناش بال like والى اللقاء، bye bye.